بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد لا أعبد ما تعبدون. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد.